معناها باش نعملوا plus ou moins، سامحني. عسلامة، الياس الواتي، fondateur du projet Room 95. Room 95 est un projet incubé مع منصة programme منصة Lab عام. Donc ال projet نتاعنا هي média plateforme تخدم على ال disciplines كل نتاع ال culture hip hop. On essaie de créer des séries de contenu autour de la culture hip hop و éducation للعباد على ال culture هذايا. نحن اليوم فرحانين على الاخر باش نكونوا موجودين في festival نواه le 15، le 16، le 17، باش نكونوا عندنا نهارين باش نكونوا محضرين برشا حاجات في ال festival. اهم حاجة انا باش نعمل promouvoir ال culture هذايا، باش تجي العباد découvrir ال culture هذايا، باش تعرف على ال culture هذايا. و même si انه direction artistique ما بيناتنا احنا ونواه قرابة على الاخر، هذاك علاش نحن موجودين لهنا، تجي العباد découvrir ال culture هذايا. باش يكون فما installation artistique اللي هو plus ou moins باش نحاولوا نجيبوا الشارع في وسط ال festival، workshop graffiti، ان العباد باش تجي ت pratiquer ال art هذايا باش تعرف شنو هي ال base نتاعو، مع ال graffeur اللي هو ترانجيس. Aussi زاد عندنا startup فيرتي اللي هي باش تكون موجودة معنا، موجودة performance graffiti live. En fait باش نخدموا un mural كبير في نواه. نحن قاعدين نخدموا على ال technologie culture hip hop، comment intégrer ال culture hip hop في وسط التكنولوجي، انه اليوم باش يلبس casque VR باش ينجم يقرفت virtuellement قبل ما يمس البومبا والستيلو. Our map c'est DJ قبل ال performance اللي باش ن inviter يو DJ لونر هيز. Donc c'est ça، باش تجيو بحذانا باش تكتشفونا شكون نحنا، باش découvrir ال culture نتاعنا، باش تتعلموا باش تلعبوا. Culture hip hop juste ماهي juste بومبا واحدة قرفت عليها، هي راهي mouvement كاملة عندها 50 سنة توا تعيش، موجودة في العالم الكل، تاع source نتاع expression، نتاع حريه، نتاع liberté، نتاع مقاومه. نجمو نراو في ستاد، في الثورات، في المسيرات، تلقى راهو ال culture hip hop impliquée فيها indirectement، نحن مانيش فايقين بها. خلقنا اليوم ان بالحق نحب نوصلوا حاجة مهمة على الاخر، نحب نوصلوا اللي ال culture هذيا تنجم معناها برشا عباد، تنجم تخلي برشا عباد تخرج من برشا حاجات خايبه. Culture hip hop الناس الكل تنجم تتلم فيه. ذاك علاش جات الفكرة نتاع ال room، room اللي هي Room 95 اللي هي بيت. تخيل انه بيت فيها بينومات يعيش فيها b-boy، graffeur و MC و DJ، كيف ينجموا يعيشوا مع بعض.